يا وجودي وجد طفل زاد عم من سنين بنت همومه بوجهه ما يعرف يكنه الليالي مروعاته بالهموم وبالغبينة كل ما هست عيون صاح يمه ويل يمه راح واهل صوب مكة وانكفوا يم المدينة من على كم طريق بهالمصيبة والمقمة اعترض في دربهم وتروي حصو من يمينه وصدموا السياج وحولوا من فوق قمه واحترق مترهم اللي من يشوف الشاب عينه مات ابوه ماتت اخته مات اخوه ماتت امه اللي موجده وطاح العود يصد في يدينه من على خده دموعه غرقت جيبه وكمه قال وانا نبغي صلي عليهم في المدينة يا عشا ربي جود برحمته والخير تمه الولد لا يدري يوحنا ما حنا معلمين خوف من جرح يجي في قلبه ويزداد سمه كيف ورع يفقد اخوانه ويفقد والدينه كيف ينسى حضنه اللي من غث الايام ضمه الولد جالس ما يدري زاد شك عن يقينه قاعد في بيت جده والعزا في بيت عمه راح يلعب من ورا الورعان جا ورع سنينه علمه بالعلم الاقشر زاد هم فوق دموع محدرة في وجنتينه صاحب على الصوت عمي جاه عم ثم ضمه قال عمي وين ابويا طالبك واخوي وينه وين امي وين اختي طالبك قلي بذمه قال عمي يا ولد مات وبنبرة حزينة الخبر في وسط صدر صاعجة في راس جمه الولد مصدوم ما يشعر ولد دموق عينه ما تحمل وقفته ثم طاح جا عمه وخمه راح للدكتور والدكتور قال الله يعينه حالتك شرى وبانت عقب ما حللت دمه الولد من صدمته للحين ما حرك يدينه وانطرم ما عاد يقدر ينطق الكلمه بفمه اتوكد من وجوده عقب ما عود رهينه لجنه